صباح الخير، صباح الورد، صباح الفل عليكم. النهارده يوم جديد كده، مش عارفه اقول لكم صباح ولا مساء، حسب ما يوصل لكم الفيديو. بجد عايزه اتكلم كده عن حاجه كانت مضايقاني وخانقاني، بس يعني بيتقال عليها كده كائن غريب، كائن مش عادي زينا، عايش على الارض. يعني كانت جدتي تقول لك ايه، الناس دي في الوش مرايه، تمام؟ يعني كانت دايما جدتي تقولها لي، بتقول ايه، في الوش مرايه وفي القفص اللايه. كنت دايما انا اسمع الامثال دي واستعجب، اقول لها يعني ايه؟ تقول لي يعني في الوش مرايه تبقى قدامك حلوه جدا وتتكلم معاكي كانها بصي ما اقولكيش، في القفص اللايه تقعد تتسلى عليكي وتقول لك انا بحبك، ده انت بصي، ده انت مفيش بعدك ولا قبلك. عايزه اقول لكم يا ناس، والله الكائنات دي موجوده معانا على الارض. انا كنت بقول لا، يعني مش معقوله ابقى واكله معاها عيش وملح وقاعدين واكلين شاربين نايمين قافلين تليفونات، بنضحك بنهزر، بقابلك بتكلميني واتفاجئ الاقيكي بتتكلمي عليا من ورايا، واتفاجئ اثباتات كمان تتقال. وده فليه طيب؟ يعني ده عشان ايه مثلا، او عشان خاطر ايه؟ اللي يخليكي تخسري بني ادمه ما حصلش منها حاجه ليكي غير ان هي اتعاملت معاكي بما يرضي الله. الكائنات دي ان شاء الله يعني عند ربنا كده هيولع فيهم باذن الله. تقولك ايه، طيبه قلبي، والله اللي مخلياني مش قادره ابعد عنك، طيبه قلبك، طيبه قلبك دي اللي خليها لفيها خالص كده وحطيها جوه. فانا بس حابه اعرف حاجه، انت ازاي بتقدري توفقي ما بين طيبه قلبك اللي انت بتتكلمي عليها دي وحبك ليا او حبك للناس اللي حواليكي، وازاي الله اكبر انت ما بتقعدي مع نفسك بتقدري تتعاملي ان انت كائن عادي، وان انت الله اكبر ما طلعتيش لسانك كده وبختي الله اكبر زي الحيه السم من لسانك ورميتيه؟ ليه التعامل ده؟ يعني فيها ايه لما تتعاملي كويس وتتعاملي بما يرضي الله وتتعاملي ان انت بني ادمه كويسه؟ لان هيقعد. والله العظيم يا جماعه انا كنت بفتكر دايما لما كانت برضو كنت اسمع من جدتي تقول لك ايه، الحجر الداير لابد عن لطه. يعني هي تيتا اقول لها يعني ايه؟ تقول لي يعني يا بنتي الحجر الداير مهما بيعمل بتتلف الحاجه دي وبترجع للبني ادم تاني. طب ليه انا ما اخدش موعظه من الناس اللي حواليا وابقى عارفه ان اللي انا بعمله ده ممكن في وقت بسيط، ده ممكن ابقى لسه سايباكم مديكي ظهري وسبحان الله عن موقف تاني وعن طريق تاني والله العظيم بيقعد وشفته بعيني. يا جماعه ما بقاش فاضل في الدنيا قد ما بقى نتعامل بما يرضي الله مع بعض. ليه ابقى انا بتعامل معاكي بضمير سليم وانت بتتعاملي معايا بمعامله مش كويسه؟ هو انت ضامنه روحك، ضامنه نفسك، ضامنه انت كل خطوه بتخطيها على الارض انت الخطوه اللي بعدها تقدري تكمليها ولا لا؟ صدقوني يا جماعه ما بقاش في العمر قد ما بقى. عيشوا واضحكوا والعبوا وافرحوا وتعاملوا عادي، بس مش لدرجه ان انتوا تتعاملوا ضد الناس على قفاها. اتعاملي كويس، اتعاملي كويس، اتعاملي، مش ان انا ابقى ماكله معاكي في طبق وعيش وملح بتضحكي وبتبتسمي في وشي وشويه كده اتفاجئ ده فلان حصل. والله العظيم يا جماعه انا بقيت اخاف، يعني شوفوا لدرجه ايه، والله العظيم انا بقيت اخاف. يعني لما باجي اتعامل مع حد دلوقتي بخاف اتعامل معاه عادي، بخاف اضحك في وشه وهو الله اكبر مدد لي بايده من ورا بخنجر ولا بحاجه. طب ليه ما نتعاملش مع بعض بما يرضي الله؟ ليه ما نتعاملش كويس؟ يعني مش فاهمه انا المعامله الوحشه دي سببها ايه وليه؟ مش هتاخدي الحديده، يعني مش هتاخدي العصايه زي ما بيقولوا ولا الخشبه. مش هقول غير حسبي الله ونعم الوكيل في الناس اللي بتأذي بعضها، مش هقول غير ربنا بينتقم من كل بني ادم ماشي على الارض كائن مش بني ادم. لك ولنا الملك من الله، سيبنا الملك كله للخالق الواحد الاحد. مش هقول غير حسبي الله ونعم الوكيل. شكرا لكل اللي بيتابع توته، حسبي الله ونعم الوكيل. يا ريت تقولوا لي رايكم في التعليقات، كلام توته ده كلام صح
ولا غلط؟ قابلكم اشكال زي دي قبل كده او نسخ من النسخ دي قبل كده ولا لا؟ شكرا لكم حبايب توته.